اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا واحد يا أحد، يا فرد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. نعوذ بك من الرياء والنفاق، ونعوذ بك من سيء الأخلاق. اللهم حسن خلقنا، اللهم ارزقنا حسن الخلق، واجعلنا إخوانا متحابين فيك. اللهم انزع من قلوبنا الأحقاد. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والدين. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا وتجمع بها أمرنا وتلم بها شعثنا وتدفع بها الفتن عنا وتحفظ بها غائبنا وتربي بها صغيرنا وترحم بها كبيرنا. اللهم اهد شبابنا إلى الدين. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا ولكل من استوصانا بالدعاء. إلهنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك أنت السميع القريب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.